السلام عليكم. اليوم جيناكم بوصفه جديدة. درنا الملوي مورق. ان شاء الله ندوزو نشوفوا المقادير ونتمنى انكم تجربوه ان شاء الله. السلام عليكم. اليوم معكم شهيوه رشا، جبت لكم مسمن جديد ومورق. في المقادير عندنا كيلو ديال الطحين فورص، ربعه ديال فينو، الملحة على حسب الذوق، الماء دافي. ان شاء الله حنا غادي نعجنوه ونقول لكم كيفاش جا في العجينة ديالو، ما يكونش قاصح وما يكونش خفيف. عندنا ربعه الزبدة حيوانية او الزبدة اللي بغيتو، عندنا كاس الزيت، عندنا خمارة غنخلطوها مع فينو ولا الحرش ديال الحرشه، السميده رقيقه. كناخدو 3 الصبعان كنلويوها، كنخليوها شوية مرخوفه فاش في التكريصه ما كتجيكمش مزيره. كنبقاو ندوروه بحال هكايا باش كياخد السخونيه كاملة، العافية كاملة، باش ما يديرش، باش ما يتحمرش بزاف. هذه هي التحميره اللي كتجي في الملوي، كيجي مقرمش وزوين. ها هو. هذا هو الملوي ديالنا من بعد ما وجد. كنتمنى انكم تجربوه، جا لذيذ ومورق. الى عجبكم ديروا لي j'aime وتبارطاجيو مع الاصدقاء، تابوناو.